خاطر ال projet هذايا معناتها حاجة جديدة. touche تونسية خاطر حبينا معناتها نرجعوا لل patrimoine tunisien، نخدموا معناتها حاجة متاعنا، معناتها حاجة أصلية فهمتني نتاع التوانسة وكل، باش نوصلوها que ce soit لتونس que ce soit معناتها العباد في الخارج.